مرحبا، رح نحكي بهذا الفيديو عن أسباب الشخير. الشخير هو عبارة عن صوت مزعج صادر عن مرور الهواء خلال المجاري التنفسية العليا اللي بتكون متضيقة، فبيعمل زي اهتزاز في الأغشية المخاطية، فبيطلع صوت الشخير. الشخير له عدة أسباب، منها أسباب لها أسباب تشريحية لها علاقة بتشريح الفم أو المجاري التنفسية العليا أو الأنف للشخص المصاب، مثل إنه يكون شخص بيعاني من تضخم في حجم اللوزتين أو نزول في سقف الحلق أو زيادة في طول اللهاء أو تضخم في حجم اللسان أو الجزء الخلفي من اللسان. أحيانا إذا كان الفك السفلي كان حجمه صغير أو راجع لورا ممكن يعمل زي تضيق في المجاري التنفسية العليا، وإذا كان برضه في مشاكل انسداد واحتقان بالأنف ناتج عن انحراف الوتيرة أو لحميات في الأنف أو خلف الأنف. في عوامل تانية كمان بتزيد فرصة حدوث الشخير ومشكلة الشخير، اللي هي زيادة الوزن أو السمنة، التدخين، تناول المشروبات الكحولية، ووضعية النوم. فإذا الشخص كان بينام على ظهره فبيكون فرصة إنه يصير عنده شخير بتكون أعلى. إذا كنت بتعاني من مشكلة الشخير مصحوبة بانقطاع بالنفس أثناء النوم أو زيادة في النعاس خلال اليوم أو ضعف في التركيز وصداع، أو كان الشخير مسبب لإزعاج للشريك، فيجب مراجعة الطبيب لتشخيص المشكلة وعلاجها.